قانون كيروشوف الأول. في الموصلات يكون التيار الممغنط هو كمية الشحنة المارة خلال مقطع معين في وحدة الزمن، بفرض أن L هو التيار بالأمبير المار خلال الموصل. لذلك فإنه عند أي مساحة مقطع يمر التيار في كل الأجزاء، وهذا يوضح أنه عند أي مقطع في الموصل كمية الشحنات الكهربية الصافية التي تمر خلاله تكون واحدة. لذلك في الموصلات لا تجمع الشحنات في أي نقطة، وهذا يعني حفظ الشحنة الكهربية. قانون كيروشوف الأول يوضح حفظ الشحنات الكهربية بطريقة عملية ومفيدة. وحفظا لوجهة النظر هذه نعتبر وصلة O في شبكة، فإن التيارات المتجمعة في O هي L1 و L2 حتى L5 باتجاهاتهم الخاصة كما هو موضح بالأسهم. والآن فإنه في زمن T، فإن الشحنات الكهربية المارة خلال مقطع عرض للموصلات هي Q1 و Q2 و Q3 حتى Q5، والذي يكون التيارات L1 و L2 حتى L5. ولذلك فإن L1 تساوي Q1 على T ناقص L2 تساوي Q2 على T ناقص L3 تساوي Q3 على T. وبالرجوع إلى الوصلة O نلاحظ بمرور الوقت T فإن الشحنة التي تصل من الوصلة هي Q1 زائد Q3، والشحنة التي تترك الوصلة هي Q2 زائد Q4. وطبقا لحفظ الشحنة الكهربية في O نحصل على Q1 زائد Q3 تساوي Q2 زائد Q4 زائد Q5. وبذلك L1T زائد L3T تساوي L2T زائد L4T زائد L5T. وبملاحظة إشارة التيارين L3 و L1 والتي تقترب إلى الوصلة نجدها موجبة، والتيارات L2 و L4 و L5 التي تترك الوصلة تكون سالبة، ولذلك يجب علينا أخذ الإشارة السالبة في الاعتبار.